سداده، لسان الضاد، لسان الضاد معقود بقيد، وهذه العرب ضرأة للقياده، فهذا الضاد انكرها بنوها، واسمعها تصيح بلا هواده، تنكر قبل اعدائي وهيلي، واعلن كلهم عني حياده، تناسوا انني لا زلت القى كتاب الله في ديد البلاد، فصار لهم بذكر الله ذكر، وكان الوأد فيهم شر عادة. أنا ذكر، أنا فكر ونبل، أنا سبل الهداية والسعادة، أنا نطق النبي وآل بيته، أنا لغة الصحابة والسيادة، أنا للشعر والنثر وعاء، أنا درب لمن يبغي الإجادة، أنا أدب، أنا نثر وشعر، أنا تاريخ أشراف وسادة، فما جفت بشرياني دمائي ولا عجزت حروفي عن إفادة، فلست أنا بيوم خنت أهلي ولكن جانبت قومي الإرادة. قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات، إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على قد ألقى من عثرات، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات، معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات. وبهم ما رمتك به الليالي، جراحات لها في القلب عمق، دم الثوار تعرفه فرنسا، وتعلم أنه نور وحق، ففي القتلى لأجيال حياة، وفي الأسرى فدا لهم وعتق، وللحرية الحمراء باب بكل يد مدرجة يطلق. أنا رسام، أنا فنان، أنا رسام، أنا فنان، أرسم بحراً أرسم نهراً أرسم بحراً أرسم نهراً أرسم فوق الماء الأزرق رف طيور شمس تشرق، أرسم فوق الماء الأزرق رف طيور شمس تشرق، طفلاً يسبح طفلاً يمرح طفلاً يسبح طفلاً يمرح طفلاً يجدو بالألحان طفلاً يجدو بالألحان. أنا رسام، أنا فنان، أنا فنان بالألوان، أنا فنان بالألوان، أرسم صورة أرسم صورة، أرسم عشا للعصفورة، أرسم بيتا مع بستان، أرسم عشا للعصفورة، أرسم بيتا مع بستان. أنا رسام، أنا فنان، أنا رسام، أنا فنان، أرسم غيمة أرسم نجمة أرسم غيمة أرسم نجمة، وسماء مثل البلور أورق في أنواع النور، وسماء مثل البلور أورق في أنواع النور، ما أرواها إني معها ما أرواها إني معها، أرسم فرحا للإنسان أرسم فرحا للإنسان. أنا رسام، أنا فنان، أنا فنان بالألوان، أنا فنان بالألوان، أنا فنان بالألوان. أنشد المجد وأرجو كل الذل لي بلاد، فإذا كنت مجدا هلت في الدنيا مرادي، ضل من كان كسورا وارتدى عيش الرقاد، إنما التعليم نور يملأ القلب سرورا، إنما التعليم نور يملأ القلب سرورا. والليل لما اعتكر والنهر والوادي، والصبح لما انتشر في أرض أجدادي، عليك مني السلام يا أرض. والشمس لبيوتنا والسماء فرحاني والغيم زفياني والورد زفياني عشبة بيك بيوتنا
أقرأ بياسي من بير السكه فنانة تشكيلية. اليوم كانت عندي أول تجربة لمسابقة الأطفال، بعلمهم دورات فنون. اسم المسابقة الرسام الصغير. بعد دورة كانت 3 شهور أخذتهم على البانياس، وكل ولد أظهر قدراته من خلال لوحات ببساطة، مجرد أقلام وأوراق. واللي ظهر إنهم أطفال مبدعين، مبدعين خلال 3 شهور تغيرت كل أفكارهم وكل اتجاهاتهم الفنية. كان لهم اليوم معرض بيظهر اللوحات اللي رسموها في خلال 3 شهور. نال إعجاب الجمهور، نال إعجاب الجميع. أنا بتوجه للأهالي من كل بيت في كل مكان، الابن اللي عنده قدرات فنية حرام يكبتها، المفروض يدخل دورة، والمفروض إنه يظهر هاي الموهبة، لأنها موهبة كثير ثمينة، إلها هدف مهم، تاريخ بالبداية ومستقبل جيد. بتمنى للجميع التوفيق وشكراً للجميع. أتقدم بجزيل الشكر لموقع لبلاب اللي دائماً بيكونوا معي.